بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. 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 اللهم افتح لي
أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم افتح لي أبواب رحمتك